Ippon واعرة هذيك تاع ippon. Ippon. Oh là là. Alors, ah justement, ديروا لنا son s'il vous plaît parce que حنا وجدنا لك des surprises. Et tu as été toujours brillante et tu l'es toujours. Tu es une بطلة. Et je sais que ma fille, elle a levé le drapeau de l'Algérie. بلادها. كان حبيتي تروحي ailleurs كنتي عندك كامل les possibilités. Mais tu aimes bien ton pays. Là, tu as touché la famille Oualel et la famille Belkadi. Tu nous as fait de l'honneur. زيتي براسنا. ربي ان شاء الله واش درتي لنا خير لينا ولا للناس اللي عرفوك يا بطلة. وكان جا بكري كيما كانت حسيبة بن بوعلي وجميلة بوعزة والبطلات هذوك المجاهدات كنتي تكوني واحدة منهم parce que tu es une بطلة. Je t'aime trop fort, surtout خياتك, toute la famille, من سابنا هادو جدد, من la famille, من خالك, من مانك, ما كاش اللي ما يدعيلكش بالخير. Je t'aime trop fort ودعيت لك دعاوية يسلكوك من كلش. ميرسي. احنا قاعد حكايات من الاخر. Parce que حسينا ب message. Merci beaucoup. Vraiment نحسوا باللي Oh là là. C'est une femme adorable و genre تدعمك وتعاونك وراهي هنايا, genre c'est adorable de voir ça. ربي يخليها. هذا اللي شدي maman. عبالك انا كي نشوف نضحك ونبكي en même temps. صح parce que لازم نوجدك, انا ما حبيتش نبكيك et j'ai voulu te préparer encore des surprises. C'est vrai. Oui. حبيت برك نقول لها كلمة واحدة si c'est possible. Bien sûr, تفضلي. ولا توها ربي يخليك تاج فوق راسنا, نعاودها لك. ان شاء الله. Même انتيا تا سفريتي في حياتك, سفريتي معانا وتستاهلي كل خير, ومازال هذا غير شوية واش درت كاع, soit ليك soit la famille كاع و même la famille algérienne. والله غير هذا غير خير, هذا شوية pour ليكم. ربي يخليك ليا ماما. امين يا ربي ان شاء الله. نحبك وما نقدرش نعيش بلا بيك, impossible.